السلام عليكم اخواني الاعزاء، اللهم صل على النبي محمد. صناعة بنك شحن عجلة باستخدام عجلة سكوتر ريش مروحة. كما تلاحظون هذه الريش اجت مباشرة على البراغي الستة الموجودة بعجلة السكوتر وعجلة السكوتر. كما تلاحظون وهاي البنكة نفسها معلقها بالسيوف حاليا. وهنا عندنا هاي الوايرات. هذا درايف خاص بتشغيل عجلة السكوتر او درايف خاص بتشغيل موتور بروشلس، وحاليا حنشغل على 36 فولت. هاي البطارية مال السكوتر، وهاي عندي القياس الفولت الامبيرية. هسه هنا نبدي نشغل. راح نلاحظ الامبير والفولت. هاي شغلنا، وهاي الخارطة مال البروشلس، وهاي المروحة. وهاي استهلاك الامبير. بإمكاننا نسرع هسه حاليا التشغيل على 36 فولت. هسه حنجرب على 12 فولت. هاي الخارطة من صفاتها مال البروشلس درايف يشتغل على 36 وعلى 12 فولت. هنا حاليا ركبنا بطارية 13 فولت تقرا. حاليا نبدي نشغل المروحة. لازم يكون التحكم بطيء. ساي الفولت وهاي المروحة شغالة، وهاي السرعة. عندنا الفولت ناقص، يعني البطارية هاي ضعيفة. شكرا للمتابعة.